ما تساع نذكرك بموضوعنا الليلة، هو حق الملح، شنو معناتها هذا في العادات التونسيه؟ تطلبونا على 71 725 الف، 71 725 الف. بعد شوية باش نستقبلوا تليفوناتكم، لكن قبل هذا جينا ساره جلالي في ستاتيستا. ستاتيستا. الستاتيستا نبداو كالعاده. صح شريبتك ساره. صحة شريبتك أنيس. اليوم نحكيو على حق الملح. شنو معناتها؟ شو معناتها؟ حابين نعرفوا ساعة أول حاجة، أنت تعترف بحق الملح ولا لا؟ انا نعترف، هديت باش تسالني سؤال باش تبدا تمهد، هديت. OK، donc احنا قصيد قصة عربي. حبينا نختتموا برنامجنا الليلة بعادة قديمه، عادة استانسنا بها في تونس وبرشا بلدان عربية مسلمة تحتفل بشهر رمضان. ليلة نحكيو على حق الملح كما قلنا، نهار العيد الصغير في تونس. باش نبداو نقولوا انه فما دراسات تاريخية تقول انه هي عادة ظهرت في الجزائر قبل 5 قرون وانتقلت بعديك لتونس عن طريق العثمانيين، وبعدها ولات موجودة في المغرب. في تونس ما زالت العادة ذي لتوا، لكن ولات تختلف من عائلة لعائلة. ونتذكروا في 2021 رمضان اللي فات، الزوج اللي هدى كرهبة لمرته في حق الملح في عوض قطعة ذهب. Donc كي نجيو نفسروا توا شنو معناها حق الملح، نلقاو انه هي عبارة على مكافأة ولا اعتراف بالجميل من الزوج للزوجة وتكريم ليه في عيد الفطر. تتمثل العادة هذية في تقديم هدية لمرته نهار العيد بعد تعب شهر كامل من الوقفة في الكوجينة والتطيب. ساعات هذا الكل تضطر الزوجة انها تذوق الماكلة من غير ما تبلعها باش تفقد الملوحة وهي صايمة. donc هذا علاش احنا سميناها، مش احنا سميناها، هي سميت حق الملح. توا نحكيو على طريقة التقديم تاعها، كيفاش يقدموا هدية حق الملح نهار العيد. بعد ما يروح الزوج من صلاة العيد، تتقدم له الزوجة كاس قهوة وهو يرجعوا فيه قطع ذهب. هذه كيفاش بداية العادة متاع حق الملح اللي قدمها الزوج للزوجة في العيد الصغير بعد شهر رمضان. وتوا بعد سنين هذه كلنا نلقاو انه التوانسة فعليا ما عادش قادرين يحافظوا عليها العادة هذيا نظرا لغلاء سعر الذهب، ولات تنجم تكون في شكل حاجة أخرى وإلا فضة وإلا مبلغ مالي وإلا قطعة ملابس. ونحكيو هوني على سعر جرام الذهب اللي وصل لقريب 187 دينار، ذهب عيار 24. يعطيك الصحة سارة، ولو أنا التونسي ساعات باكل ملح بيدو ما ينجمش يشريه ساعات، فما بالك حق الملح. ولو انه الناس اللي نشجعوا بالطبيعة المبادرات هذه، الناس اللي قادرة انه يهدي زوجته حاجة معتبره ما فيها باس. كما قلت، تضحيات كبيرة للنساء، في حتى الرجال زاد فما ناس طيب وناس تغسل في المعون. على كل انتم تعطيونا رايكم اللي جاكم حق الملح، نساء ولا رجال تعطيو حق الملح، على 71 725 الف. موزيكا، الاخبار مع سهيله، ثم نرجعوا. نذكر بعد الاخبار باش ناخذوا زاد المدير القرى SOS باش يحكينا على المبادرات نتاع زكاة الفطر.